السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هننفذ الشنطة الصغيرة دي اللي نشيل فيها الموبايل. طبعا احنا كنا منفذين الوحدة على القناة. هسيب لكم الرابط بتاع الوحدة دي كده في صندوق الوصف. يلا بينا نبدأ على طريقة الشغل. هنجيب 4 وحدات. طبعا طرق التشابك بيكون مختلفة. احنا النهاردة هنشبك بحيث الخط يبقى من الخلف، ميبقاش في وش الشغل، بيبقى في ظهر الشغل كده. دي طريقة مختلفة عن اللي احنا خدناها على القناة. فهنبتدي نجيب ادي الوحدتين كده. طبعا احنا انا شبكت 2 وهشبك قدامكم 2 التانيين اهو. هجيب وش الشغل على وش الشغل كده، وهشتغل من الظهر كده. هجيب طبعا الخيط و الخيط المناسب ومقاس الإبرة المناسبة ليه. بسم الله الرحمن الرحيم نبدأ. هجيب كده الوحدتين. طبعا زي ما قلنا بيبقى انا كده بشتغل من الظهر. هنيجي هنا في الزاوية، الفراغ اللي في الزاوية ده كده هنا، وبدخل هنا الناحية التانية في الزاوية، وهجيب الخيط وهبتدي اقفل كده، وهعتبر دي كده ايه، اول غرزة حشو. هجيب الخيط اللي انا اشتغلت بيه وهمشي عليه كده، اخبيه كده داخل الغرز. بدخل هنا عند اول ارتفاع اول عمود تحت الحلقتين. بدخل هنا من تحت الحلقتين كده، وبدخل تحت الحلقتين الناحية التانية عند ارتفاع اول عمود كده، وهبتدي اعمل غرزة حشو. بدخل تحت الحلقتين العمود التاني والعمود الناحية التانية، وبعمل غرزة حشو. يبقى في ارتفاع كل عمود بدخل تحت الحلقتين وتحت الحلقتين الناحية التانية وبعمل غرزة حشو. عند الفراغ هنا هيقابلني الفراغ ده، هشتغل فيه غرزة حشو. يبقى تحت كل حلقتين هشتغل في ارتفاع كل عمود. هنا يقابلني 3 أعمدة. تحت الحلقتين وبدخل تحت الحلقتين الناحية التانية، وببتدي أشتغل غرزة حشو. عمود رقم 2، وهبتدي أشتغل غرزة حشو. العمود رقم 3، وهشتغل غرزة حشو. عندي هنا هاجي في الفراغ وهشتغل غرزة حشو. بكمل كده بنفس الطريقة، وباجي هنا في الآخر هوريكم هعمل ايه. أنا وصلت هنا لآخر عمود، بدخل تحت الحلقتين والحلقتين الناحية التانية وبعمل غرزة حشو. باجي هنا عند الزاوية، وادي آخر زاوية، وبعمل غرزة حشو. بعمل غرزة كده بثبت الخيط بتاعي. بس كده هقص الخيط، بقص طرف الخيط وبطلع كده. احنا كده عملنا التشابك، شبكنا الوحدتين. ادي وش الشغل مش باين الخط خالص. هجيب طبعا ابرة التنظيف وهبتدي ادخل الخيط ده كده ايه، داخل الخط ده كده من الخلف كده. هدخله كده ومش هيبان خالص معايا. بدخل بالابرة كده، بدخل كده بإبرة التنظيف كده، شد الخيط بالراحة كده. لو في جزء عايز يتقصر ولا حاجة قصره كده. بس كده احنا
نضفنا الخيط وعملنا التشابك. دلوقتي الخطوة اللي بعد كده هنعمل ايه؟ هجيب خيط اللون اللي انا عايزاه طبعا، او اللون اللي انت تفضليه. كده خلاص انا اشتغلت. هبتدي اشتغل حوالين المربعين دول. هشتغل غرز كده، هوريكم ازاي. نشوف مع بعض. هنيجي في الزاوية هنا كده، هندخل في الزاوية، نجيب الخيط اللي هنشتغل بيه ايا كان اللون اللي انت تحبيه، وهبتدي كده اشتغل. ادي سلسلة، 2، ادي 3 سلاسل. ابتدي اشتغل في الزاوية هنا. ادي عمود جنب ال3 سلاسل، ادي 2، وهشتغل اعمل سلسلة 2 سلسلة، وهشتغل عمود، ادي 2، ادي 3، عملت 3 أعمدة. بعمل سلسلة واعمل عمود في الفراغ اللي بعده. 1 الفراغات اللي هي دي بشتغل فيها، ادي 2، 3 سلسلة. باجي في الفراغ ده اللي بعده وهشتغل 3 أعمدة. يبقى في الفراغات دي بشتغل 3 أعمدة، بعدين بعمل سلسلة وانتقل للفراغ اللي بعده. 2، ادي 3 سلسلة، الفراغ اللي بعده، ادي 3 أعمدة، سلسلة، الفراغ اللي بعده، وهكذا. انا كده خلصت الفراغات. هشتغل سلسلة وهدخل في الزاوية هنا. في الزاوية هبتدي اعمل 3 أعمدة، ادي 3، 2 سلسلة فاصل، وبعد كده هشتغل 3 أعمدة برضو في نفس المكان، الزاوية كده. انا كونت اول او تاني زاوية احنا عملنا الزاوية هنا، دي الزاوية التانية. ببتدي كل فراغ بيقابلني هنا بشتغل فيه 3 أعمدة. اعمل سلسلة، 3 أعمدة، سلسلة، وبعد كده في كل فراغ كل فراغ هيقابلني. نشرح كده. كل فراغ هنا هشتغل فيه 3 أعمدة، سلسلة، 3 أعمدة، سلسلة، 3 أعمدة. في كل الفراغات دي بشتغل كده لحد ما بنوصل هنا. هنشوف مع بعض هنعمل ايه. بس كده هخلص وارجع نشوف مع بعض. انا كده اشتغلت كل الفراغات. جينا هنا عند الزاوية، هيقابلني 2 زاوية. هنا هلاقي زاويتين عشان مكان التشابك اللي احنا شبكنا فيه الوحدات. هنعمله ازاي؟ انا اشتغلت طبعا 3 أعمدة، وفي الفراغ ده اشتغلت 3 أعمدة سلسلة. هبتدي اشتغل هنا في اول فراغ، ادي عمود، 2، وهنتقل للفراغ اللي بعده واشتغل 2 عمود برضو من غير اي فاصل بينهم. ادي عملت كده، ده شكل الزاوية. بعد كده بعمل سلسلة وببتدي اشتغل الفراغات عادي جدا زي اللي اشتغلتها قبل كده. 3 عمود، سلسلة، 3 عمود، ادي 3 عمود، سلسلة، وبدخل في الفراغ اللي بعده. بس كده هخلص لحد ما اوصل للزاوية ونشوفها مع بعض. انا كده خلصت كل الفراغات اللي عندي، عملت 3 عمود سلسلة. هبتدي ادخل في الزاوية
في الزاوية بعمل 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود في نفس المكان. ده بالنسبة للزاوية، يبقى بعمل 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود في نفس المكان. ده شغل الزوايا. بس كده بكمل طبعا الفراغات بنفس الطريقة والزوايا بنفس الطريقة. هخلص كده وهنرجع نشوف مع بعض. انا هنا خلصت كل الفراغات. ابتدي اعمل سلسلة في ارتفاع 3 سلسلة، بقفل بغرزة منزلقة، بدخل كده في وسط الغرزة، ابتدي اقفل بمنزلقة وبعمل غرزة كده بمكن الشغل بتاعي، ببتدي اقص الخيط. بس كده هنضف الخيط طبعا، وهعمل القطعة التانية بنفس الطريقة وهرجع نكمل مع بعض. بص كده في طريقة يعني اتعلمتها لتنظيف الخيط، غير ان انا بخبيه وسط الغرز. في طريقة ان انا ممكن بعد بمشي شوية كده وسط الغرز، بجيب طرفين الخيط كده بربطهم كده بعقدهم. طبعا ما بشدش الخيط، يعني بالراحة، ما بشدش الخيط طبعا. بس كده واقفله كده، وبقص الزيادات دي. بجيب الزيادة هنا كده مثلا، بقص الزيادة دي كده. بس كده دي طريقة بمكن بيها الشغل كمان. هخلص وارجع. انا كده خلصت الوحدتين. هعمل ايه؟ هجيب كده، هجيبهم على بعض كده. طبعا هنا الظهر على الظهر، ادي وش الشغل، والناحية التانية ادي وش الشغل، ادي الوش وادي الوش كده، الظهر على الظهر. هنبتدي كده نشبكهم مع بعض. هدخل هنا في الزاوية، ابتدي كده اجيب الخيط ده كده واقفل. هدخل كده تحت ارتفاع اول عمود في اول حلقتين، والحلقتين الناحية التانية، وابتدي اشتغل غرزة حشو. العمود رقم 2 الناحية التانية تحت الحلقتين، وابتدي اشتغل غرزة حشو. عمود رقم 3 في ارتفاع كل عمود بشتغل غرزة حشو، وعند كل فراغ هنا كده بشتغل غرزة حشو. بكمل بنفس الطريقة، تحت ارتفاع كل عمود غرزة حشو. باخد العمود الناحية دي والعمود الناحية دي، ارتفاع تالت عمود بشتغل غرزة حشو، وعند الفراغ هنا بشتغل غرزة حشو. بس كده هكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل للزاوية هنا، وهنشوف نعمل ايه مع بعض. انا هنا خلصت ارتفاع الثلاث اعمدة هنا، وهنيجي هنا عند الزاوية، ندخل هنا نعمل 2 غرزة حشو في نفس المكان. باجي عند ارتفاع اول عمود مع العمود اللي الناحية التانية، بعمل غرزة حشو. العمود رقم 2 بعمل غرزة حشو. ارتفاع العمود رقم 3 بعمل غرزة حشو. هيقابلني فراغ هشتغل فيه غرزة حشو. بكمل كده بنفس الطريقة. انا هنا هشتغل تالت عمود قبل الزاوية، باجي هنا عند الزاوية الفراغ ده، بدخل في الفراغ ده والزاوية الفراغ الناحية التانية، وبعمل
2 غرزة حشو في نفس المكان، وفي ارتفاع كل عمود بشتغل غرزة حشو في العمود مع العمود الناحية التانية. دي 2، ادي 3، وعندي الفراغات هنا بشتغل غرزة حشو. بكمل كده بنفس الطريقة لحد اخر الشغل. يبقى انا خلصنا هنا الزوايا. في ارتفاع كل عمود بشتغل غرزة حشو في الفراغات هنا، في الفراغات هنا بشتغل غرزة حشو. هيجي هنا عندي التشابك، خط التشابك هنا. انا طبعا هنا عامله 2 غرزة وهنا 2 غرزة. في ارتفاع كل عمود بس بشتغل غرز حشو. بكمل كده لغاية الاخر وهرجع نشوف مع بعض. باجي هنا عند اخر الزاوية اهو، اخر زاوية هشتغلها وبشتغل فيها غرزة حشو. خلصت كده هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3. هبتدي اشتغل اعمدة. عندي اول فراغ هنا هشتغل فيه، بس في حاجة حابة انوه عليها هبتدي اشتغل الاعمدة. لازم بختار مقاس ابرة اصغر من اللي انا كنت شغالة بيه هنا عشان الشغل ما يورورش مني، الشغل يطلع مظبوط. انا هنا بشتغل بمقاس ابرة 0، هنا هشتغل بواحد، اصغر رقم او رقمين يعني على حسب الخيط عندك وعلى حسب الشغل ما يظبط. هبتدي كده هدخل في الفراغ ده، هعمل هنا عمود. يبقى في الفراغات دي هشتغل عمود، وعند فوق كل عمود هشتغل عمود. يعني ادي في الفراغ ده هنا الارتفاع العمود ده هدخل ملفتش الخيط، الف الخيط وادخل اشتغل عمود. فوق كل ارتفاع عمود هشتغل عمود، والعمود بلفة كده. دي العمود رقم 3. عندي في الفراغ هنا هشتغل عمود، وهكذا لآخر الشغل. هكمل كده فوق ارتفاع كل عمود هشتغل عمود، وفي الفراغ بشتغل عمود. هخلص ونرجع نشوف مع بعض. انا اشتغلت فوق كل عمود عمود، وفوق كل فراغ عمود. هنا في الزاوية اشتغلت عمود، هاجي الزاوية الناحية التانية وهشتغل عمود، وهكمل فوق كل ارتفاع كل عمود هشتغل عمود، وعند كل فراغ بشتغل عمود. العمود رقم 3 اهو، عندي في الفراغ هنا بشتغل عمود. بس كده بكمل بنفس النمط وهنشوف مع بعض. من هنا كده وصلت، عملت اخر عمود، وعندي زاوية هنا هشتغل فيها عمود. هاجي هنا في ال3 سلاسل اللي انا اشتغلتهم في ارتفاع 3 سلسلة بقفل بمنزلقة. برتفع سلسلة هبتدي اشتغل غرز حشو. ادي كده عملنا الاعمدة. هبتدي اشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو. هشتغل حشو بطريقة حلزوني. يعني ايه حلزوني؟ مش هقفل في السلسلة هنا وهبتدي ارتفع سلسلة والكلام ده، لا. انا هبتدي اشتغل حلزوني فوق بعضه من غير ما سطر بداية وسطر نهاية. هعلم بس اول غرزة انا هشتغلها حشو، ولغاية ما اوصل لها هنشوف هنعمل ايه. هبتدي اشتغل بدخل كده تحت الحلقتين وهشتغل غرزة. ادي اول غرزة حشو، هعلمها بماركر طبعا. ادي تاني غرزة، بعلم اول غرزة انا اشتغلتها.
وببتدي أشتغل غرز حشو، بدخل تحت الحلقتين كده وبشتغل غرز حشو داير ما يدور كده لغاية ما بوصل للمركر، بخلص ونرجع نشوف مع بعض. أنا هنا اشتغلت آخر غرزة حشو، وصلت هنا لأول غرزة أنا اشتغلتها. بشيل الماركر كده وهرتفع هرتفع غرزة، هدخل فيه على طول بغرزة حشو من غير أي سلاسل ولا منزلقة ولا كده. أول غرزة حشو واشتغل غرزة حشو عادية جدا، وبعلم أول غرزة أنا اشتغلتها. هو ده الشغل الحلزوني، إن أنا مش برتفع ولا أقفل بمنزلقة ولا أي حاجة من دي. كده أنا بشتغل في السطر التاني بغرز الحشو. هخلص وارجع نشوف مع بعض. أنا هنا كده مشيت بغرز الحشو في السطر التاني. هاجي هنا عند الجنب ده، شايفين؟ هبتدي أشكل بقى المكان اللي أنا هحط فيه الحزام بتاع الشنطة. هعمل إيه؟ هبتدي أشتغل 2 سلسلة. طبعا بفوت غرزتين وببتدي أدخل في التالتة وأعمل غرزة حشو. أنا سبت كده 2 سلسلة بس كده، وبكمل غرز حشو. ومن الناحية التانية بعمل نفس القصة لما بوصل هنا عند الجنب ده. شوف هخلص ونشوف مع بعض. أنا هنا وصلت للجنب الناحية التانية، هبتدي أشتغل 2 سلسلة وهفوت طبعا غرزتين هنا، وهبتدي أقفل في الغرزة رقم 3 بغرزة حشو. اشتغل غرزة حشو ادي كده تاني فراغ، وهشتغل غرز حشو لغاية ما بوصل هنا. هكمل ونرجع نشوف مع بعض. انا كده طبعا ماشية في السطر التالت، وصلت هنا للسلسلتين اللي انا عملتهم بتاعه اول فراغ اللي انا هحط فيه حزام الشنطة. هشتغل بس غرزة حشو هنا، ادي عندي السلسلتين. ببتدي بدخل كده عادي جدا، وبشتغل 2 غرزة حشو فوقهم اهو، 1 ادي 2، وبكمل عادي جدا في الغرزة اللي بعدها بشتغل غرزة حشو اهو، وبكمل بغرز حشو كده لغاية ما بوصل للناحية التانية. اخلص ونرجع نشوف. انا كده وصلت للسلسلتين بتوع الناحية التانية. هشيل الماركر ده كده عشان كده ده اخر سطر انا هشتغله، مش هشتغل تاني. هبتدي ادخل تحت السلسلتين دول كده واشتغل 2 غرزة حشو. طبعا لو حابة توسعي الفتحة وتعملي 3 براحتك، 3 سلاسل. انا بالنسبة لي كده تمام. اشتغل في الفراغ اللي جاي ده غرزة حشو، في الفراغ ده هنا كده غرزة حشو. هبتدي اشتغل همشي كام غرزة منزلقة كده عشان خلاص هبتدي افنش كده، انهي الشغل بتاعي. ابتدي اشتغل كام غرزة منزلقة كده بس كده. هقطع الخيط. ده شكل الشغل بتاعي بعد ما خلصنا. طبعا ده هنضف الخيط بعدين، خلي كده دلوقتي. ادي شكل الشغل اهو بعد ما خلصنا. هنضف الخيط وهنبتدي نعمل الحزام. طبعا انا بعمل بطانة، بعمل لها بطانة من جوه. ودلوقتي هنعمل الحزام بتاع او ايد الشنطة. شنطة صغننة طبعا للموبايل. بس كده هشوف كده مع بعض.
هبتدي دلوقتي اعمل ايد الشنطة او الدراع بتاع الشنطة. انا جايبة خيط كده، طبعا طبقة على كذا طبقة عشان عايزاه يديني السمك. ف وجايبة مقاس ابرة طبعا كبير. انا سايبة كده 4 متر ورا، وكده انا ماشية من البكرة الخيط. ال4 متر كده البداية. هبتدي هنا كده اعمل ايه؟ انا ماسكة من الخيوط بتاعة البكرة. هبتدي اعمل عقدة البداية اهو. عقدة البداية، خيوط البكرة هي اللي على ايدي، واللي انا سايباها هم ال4 متر اللي انا ايه سايباهم كده، اللي هم رميهم دول. هبتدي اعمل ايه؟ ادي الخيط بتاع البكرة على ايدي اهو. ببتدي اخد الخيط كده والفه واطلع من الحلقة دي. خيط كده وابتدي اطلع، اخد الخيط كده وابتدي اطلع، وهكذا بكمل لغاية ما بخلص الخيط. او بوصل للطول المناسب. يعني انا بالنسبة لي انا هعمل 120 125. ده هيبقى شكله كده. استنى كده، طلع الابرة. ده هيبقى شكل الحزام او الايد بتاعة الشنطة. زي ما قلنا، زي ما اتفقنا، انا بسيب حوالي 3.5 او 4 متر ورا. طبعا على حسب انت هتتحكمي في الموضوع ده، على حسب سمك الخيط، وعلى حسب انت محتاجة طول قد ايه. طبعا مقاس الابرة يكون كبير احسن. بس كده هخلص ونرجع نشوف مع بعض. انا هنا كده وصلت لاخر حاجة، سيب مسافة كده من الخيط. انا كده عملت ايد الشنطة لغاية الطول اللي انا محتاجاه. كل اللي انا هعمله دلوقتي ان انا هعمل ايه؟ هنجيب المكان اللي احنا سيبنا الفتحات دي اهو. اهو الفتحة دي اللي احنا سيبنا منها، سيبنا مكان لإيد الشنطة، وهدخل فيها ايه؟ ايد الشنطة كده، واجيب الناحية التانية. هاجي هنا كده، طبعا هنركب بطانة، وهدخل ايد الشنطة كده الناحية دي كده. طبعا حابين نركب شراشيب زي ما احنا عملنا هنا، مفيش مشكلة، بنزود لها شراشيب في الطرف لو احنا حابين نخليها كده خلاص زي ما تحبوا. نربطها كده ونتحكم في الطول. سواء هندخل دي كده من جوه يعني الطرف، او بنخليه كده بنركب شراشيب. ممكن نركب هنا شراشيب، فما بنحتاجش ان احنا نربط او اي حاجة. حابين طبعا نضيف الخيوط دي كده زي ما تحبوا. ده كان شكلها. طبعا فاضل بس البطانة. حابين نربطها ماشي، ما نسيبها ماشي زي ما تحبي. او بالطريقة اللي تريحك. هنا ممكن نزود، طبعا عندي خيوط هزود لها خيوط، وممكن نقصها ونظبطها يعني زي ما تحبوا. بس كده ده كان شكلها. طبعا لو عايزة تعملي ايد الشنطة بطريقة تانية برضو براحتك. ده كان شكلها. ادي الناحية التانية، ادي الناحية دي. بس كده اتمنى يكون الفكرة وضحت والشرح يكون واضح. بس كده احنا خلصنا. اتمنى يكون الشرح واضح. ما تنسوش تدعموني بلايك واشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.